الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله. وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله. وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا سبحان الله. شاهدا ومبشرا ونذيرا. سبحان الله. ما شاء الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا. شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله. سبحان الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين سبحان الله. والزيتون وطور سينين والتين والزيتون وطور سينين الله. وهذا البلد الأمين.
صدق الله